السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد ويوم سعيد علينا وعليكم يا رب. النهاردة الفيديو خفيف كده ولطيف، وان شاء الله هيخلص بسرعة ويا رب يعجبكم. النهاردة هشارك معاكم يومي. كنت خارجة كده، يعني يوم من اوله كنت محتاجة اشتري عباية ونجيب شوية حاجات كده لرمضان. كل سنة وانتم طيبين. وما صورتلكوش كتير في المكان اللي كنت بجيب فيه العبايات. ده مكان مخصص للعبايات فقط، يعني شارع كامل كده للعبايات. بس انا بصراحة بعد ما اشتريت وخلصت خدتلكوا جولة كده في المحل اللي انا اشتريت فيه. يعني جولة بسيطة، لأن بصراحة أسعار العبايات كانت خرافية. 1000 و1200، وأرخص حاجة كانت 750 جنيه. بعد كده اتغدينا برا ورحنا دلوقتي احنا في هايبر باندا اللي في مدينة نصر. دي كده أسعار البلح واليميش. كان هناك في كيلو بلح ب124 وب144. طبعا كل بلحاية على حسب حجمها ونوعها. يعني في بلح صعيدي ب124 وب144، والسعر الاخراني ده انا ملحقتش القطه. بس كانت احجام مختلفة وانواع كمان مختلفة من البلح. وكان زي ما قلت لكم كده، انواع مختلفة باحجام مختلفة، وكل حجم ونوع ليه سعر. كمان كان في الزبيب الاحمر دوت، والزبيب برضو الذهبي ده كان مصري. الاتنين كانوا مصري. الزبيب الاحمر كان ب109 الكيلو، والمصري ده كان ب210 ب225. مش فاكرة، انا جبته بس مش فاكرة يعني بصراحة السعر. هتأكد لكم ان شاء الله في فيديو المشتريات. هقول لكم الاسعار بالظبط، يعني الحاجات اللي انا جبتها. وده كان فول سوداني بقشره كده، يعني كان الكيلو ب119. والتفاح ده كان الكيلو ب93، انا فاكرة لانه برضو ساعتها جبت، ففاكرة سعره. كمان المشمشية كانت الربع كيلو ب175. والتين ده برضو كان موجود هناك، بس بصراحة ما كانش مكتوب عليه سعر ساعتها يعني. فمش فاكرة بصراحة سعره ايه. ده برضو كان بلح ناشف. كانت في اسعار كتيرة وكانت كويسة بصراحة. يعني انا كنت سائل على الجوز الهند بره والزبيب كان سعرهم، والسوداني كان سعرهم اغلى من كده. الكركديه برضو دوت سعره بقى كان مكتوب، ملحقتش اقراه بس هو مكتوب تحتيه. والخروب كان الكيلو ب265 جنيه. تمام. آه ايه تاني؟ ده كمان تمر هندي، بس بصراحة ما عجبنيش. يعني التمر هندي ده ما يعني حتى ما جبتش منه، لانه ما عجبنيش كده. حسيته جاف زيادة عن اللزوم ومش حلو. اسعار طبعا بقى لفات القمر الدين اللي معدية على الاخر. يعني النوعية دي كانت ب90 جنيه تقريبا، اسمها الشريف. وفي نوعية كمان برضو هتشوفوها دلوقتي اسمها سامو، ب100 جنيه تقريبا. هتشوفوها دلوقتي. 99 95 يعني ب100 جنيه. دي اللي هي سامو اللي انتوا شايفينها دلوقتي. في نوعية برضو ارخص من كده هتلاقوها، اللي هي تقريبا دي اللي انتوا شايفينها دي. اسمها حاجة الملوك كده، او مش فاكرة. كانت ب40 جنيه اللفة. فيعني بصراحة الاسعار يعني غالية، بس فيها حاجات احسن من بره. الكاجو ده كان الربع كيلو ب207 ونص. يعني اجمالا المكسرات حسيتها ارخص، لان كنت سائلة عليها بره كانت اغلى من كده. فحبيت اشارك معاكم الاسعار، لو حد حابب يشتري او هيشتري من باندا يبقى عارف الاسعار ايه. الكاجو دوت برضو ب280 ب281 الربع كيلو. في كان نوع محمص وعادي، وفي محمص ومملح. فالمملح ده كان اغلى تقريبا. والفستق الربع كيلو ب238. واللوز كان الربع كيلو ب207 ونص. تمام كده. آم، يعني بجد ربنا يتولانا برحمته في الاسعار اللي احنا يعني بنعيشها اليومين دول. بس يا رب اللهم فرجا قريبا يعني، باذن الله تتعدل. بس باقي الحاجات بصراحة يعني كانت اسعارها برضو غالية، بتهيألي ما كانش عليها عروض كتير. ده البندق كمان المقشر ب225 برضو الربع كيلو. كل الاسعار المكسرات المقشرة اللي انتوا شايفينها دي سعر الربع كيلو، لان طبعا الكيلو معدي. ده كمان بندق بقشره كان الكيلو ب265 جنيه.
يعني دلوقتي الحاجات اللي هتيجي دلوقتي هي المكسرات اللي بقشرها. عين الجمل الكيلو برضو ب265 برضو بقشره. دي بقى كانت الأسعار بتاعة الزيت. العافية ب174، دي اللي هي الإزازة اللتر. ودي ال2 لتر ب244.75. يعني حاولت اخد لكم كده مقتطفات من الأسعار. والسلايد دي ب229. ودي كريستال ب245، دي زيت ذرة. فالهالة كانت ب200 راحت. الكبيرة دي كانت ب572، علشان انا جبت منها ففاكرة سعرها كويس. يعني اجمالا اسعار الزيوت رافعة اوي اليومين دول. العافية برضو العباد دي ب289.5، دي 2 كيلو او 2 كيلو و200 جرام، يعني الوزن بتاعها كده. وآلية ب99.95، يعني ب100 جنيه اللتر. وزيت الممتاز ب100 وربع. دي تقريبا كانت الاسعار الموجودة كلها. يعني انا حاولت ان انا اجيب لكم اسعار الزيوت لانه ما كانش فيه سكر. سألت على سكر بالمناسبة في باندا، ما لقيتش. قالوا لي ما فيش. مش عارفة يعني حكاية السكر اللي مش موجودة حتى في الهايبرات الكبيرة مش موجود سكر. وزيت هنادي ده ب75 ب74.75 قرش. ده برضو لتر. كان في برضو ازايز هناك اللي هي 700 ملي. والكاتشب الكيلو ده كان ب40 جنيه برضو. لتر. حلو اوي الكاتشب ده، انا مجربته وكان جميل يعني، فجبت منه تاني. هنا بقى الطريق واحنا مروحين، يعني خدت لكم كده لقطة بسيطة من الطريق واحنا مروحين. والراجل ده بقى اللي حاطط زينة رمضان والحاجات دي برضو اشتريت منه حاجات لزينة رمضان كنت محتاجاها. كملت